يا ناس وخروا هذا الناعي مال الحسين. قالوا بلى. قالت أنت ناعي الحسين؟ بلى سيدتي أنا ناعي الحسين. قالت أخبرني عن الحسين، أحي هو أو ميت؟ حجيب أنا ناعي وأنا قاعد أقول قتل الحسين، وقاعد أقول جسمه في كربلاء مضرج، وقاعد أقول رأسه على القناة. شنو هذا السؤال يا امرأة؟ رفقا بها يا ابن حذلم، ألا تعرفها؟ لا، هذه أم البنين ضيعتها 4 في كربلاء. الله، يمكن أشغلتها مصيبة ال4 والتفت يا أم البنين الله يعظم أجرك بالعون. لا عون فداء، عون شو ما سألتك عن عون؟ عبد الله جعفر قل يا هذا نحن ومن على الثرى فداء لريحانة رسول الله، أنا ما سألتك عن هؤلاء. قال يا أم البنين عظم الله لك الأجر بأبي الفضل العباس. هنا أم البنين طاحت والطفل سقط من على متنها، التوت أنت أنة عظيمة، ثم قالت أنا ما سألتك عن العباس، قطعت نياب قلبي. يقلها عظم الله أجري يجيب جعفر وعان تقل الكل بدا حسيان والله يرحون. يقلها عبد الله غدا وياهم برد كان، تقلنا الفخر ريحانة المختار. يقلها انك انت العباس اشتقوا دين التوت وتقل بقرة عجيب. شنو هالصبر هذا؟ اذا اسمعي يا ام البنين عظم الله لك الاجر بابي عبد الله الحسين. هنا يلا قارت وجهها وصاحت وولدا تقول له جاني الخبر يا حسين مذبوح، يا ابني مذبوح وجسمك